أتمنى اليوم تشرفوا كلية كينغستون وتكونوا كفء للعمل اللي انتم جيتوا من أجله. نبغى نشوف نتائج تشرفونا فيها وتشرفوا حالكم حقيقة، وأنا مستمتع بوجودكم وأعرف إن كل اللي انتم قاعدين تسووه الآن هو شيء مثمر لكم، وراح يكون درس للبقية اللي ما حضروا يشوفوا كيف أعمالكم. فعلا تستحقوا شهادة كينغستون، أحلى جروب. الله يعافيكم. أهلا وسهلا أبو صالح، يسعد لي هالطلة الحلوة. احنا لو ما جاء من الروحة إلا معك، هذه بحد ذاتها كفاية. لكن فعلا أذربيجان من الدول اللي لازم تزورونها صراحة، جمال وكمال، صراحة خضرة ما يحتاج. الرحلة يعني بس الشهر تغير عندي. طيب وش تفيدك فيه؟ أكيد الرحلة يعني أصلا أنت اللي محليها أبو صالح والله، وجايب لنا هاي الجروب وهاي الوجوه الحلوة كمان يعني الله يخليهم إن شاء الله يحفظهم، وإن شاء الله يعني استفدنا من هذا الجروب، والله يحفظك إن شاء الله منهم. أستاذ أبو صالح، الرحلة جدا ممتعة، استمتعنا معاكم. المناظر الطبيعية في قبالة جدا جميلة، أتمنى كل سنة إن شاء الله معاكم. هلا بالغالي أبو صالح. هلا بيك. حياك حبيبي، حياك. الله الحلوة. وين رايحين الحين؟ وين رايحين ابو صالح؟ رايحين على المطعم، مطعم علاوي. مطعم حلاوي. ويا هلا وحياك يا بن حميد حمد. جو جميل وشاعري والنظارة الشمسية ووجه الأستاذ محمد. شنو أحمد بعد ما تصور؟ بطل التصوير؟ كيف أذربيجان؟ والله كويس مع الأستاذ، أحلى أستاذ، أحلى رحلة.